خصم جاسم الحجي الى وميض السامرائي. يابا استقالة سوى وميض السامرائي، وقبلها هم استقال وكشفنا اوراقه وكومه قنوات طلعنا اوراقه والفساد والشغلات. بالنسبة يابا ما ادري 200 300 دفتر، الله اللي يعلم ايش قد انطي ورجع. هسه مرت اللخ على الدول يوم رجعوا، بس بلغونا قبل ما ترجعوا رحمه لوالديكم. بالنسبة لفاضل النبي وكيل وزير المالية، رحمه لوالديك بس شوف لنا الفيلم مال وميض السامرائي وسلمان ايدان معاون مدير الصيرفه. شوفونا الشغلة يابا مال وميض السامرائي وشنو الفيلم رحمه لابوكم. وبالنسبة للفاسدين راح نرجع لكم من 2004 وكل فرارة ما تفيدكم عمي. ابالي بن ابي طالب الا ساعة قفة تسول الصبح جاسم هادي الامري قيس الغزالي هادي الامري يذرمهم ذرم قيس الغزالي يطعنهم طعن سيد مقتدى صقر الهدى سيد مقتدى يذرمكم ذرم الفاسدين. دير بالكم على روحكم وجروا عدل وشكرا.